Told you these niggas get. Hey، السلام، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. عارف راسي غبرت، ولكن راه لي ظروف. المهم كانت القضية شوية مرونة وكذا، شي اسباب تيخليونا نغبروا، واللي منهم نيت بعض الاسباب اللي هو عرفتي ما كيكونوش عندي افكار، شي حاجة نقدر نديرها هكا اليوتيوب ونبوستيها. خاصني نلقى شي حاجه، زعما شي افكار ولا شي حاجه، ولكن ماشي مشكل. اليوم قررت زعما باش نبقى نبدلو هاد الافكار وكذا ونديرو recyclage للدماغ. اليوم ان شاء الله غتخذت واحد القرار اللي هو غادي نمشيو نترينيو الجيم، نتريني الجيم اليوم لاول مره. ما كاين غير الحده، شو كتشوف، كاين غير الحده. المهم ما عليناش، اليوم غادي نمشي نتريني. déjà داير مع شي اصدقاء باش غنمشيو لواحد ال salle، حيت déjà صديقات، حيت déjà هما كيترينيو تماك. المهم قلت مزيان، bon غادي نلقى بعدا شي واحد اللي غيشد معايا النبر. كتعرفوا اول نهار غادي كيفاش غادي يدوز، ولكن انا اليوم اعطيكم بعض الطرق اللي غادي تتبعوهم، ما غاديش يبقى يداشركم النهار الاول في الجيم، مع تدخلوا تردوا كلشي عشرانكم. المهم ما عليناش، دابا غادي نمشيو، خليني نشوفكم تماك. يلا let's do it.